الله عز وجل عبيدي ملائكتي عبيدي وإمامي وعلو ارتفاع الشان لا أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فيا أيها الإخوة قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. لعلكم تتقون. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. وقال النبي عليه الصلاه والسلام من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام دهر. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد <applause> الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقوا بالايمان اللهم انصرنا وانصر المسلمين جميعا خصوصا مسلمين فلسطين اللهم انصرهم اللهم ارزقهم اللهم احفظهم يا خير الحافظين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة ظاهرة لا تغادر ذنبا اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولأخواتنا ولآبائنا ولاجدادنا ولجداتنا ولذرياتنا، اللهم انصرنا، اللهم ارزقنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, الله أكبر.